مثل ما تعرفون، باكر تبدي امتحانات الكورس الثاني، وانتم تدرون بينا احنا بالاسئلة شنو، نشلوطكم الشلوط كفيلكم العباس. فاللي يحس روحه ما دارس خليه يقرا من هسه، لان لو يجوا ابو ابوه بهذا الكورس ما راح نساعد ولا نفر بيكم، فاهميني؟ والما يعجبه شباب الباب يوسع مطي، اكو مطي بيكم؟ خويا انت مو مطي، قوم ما تطلع ساحة واسمك بالحضور. دنشب خايب، السالفة في طول اليد. اقول لك شو تقول، انا مشمول ويا المطايل ولا حسب خبرتك بالحياة؟ والله بصراحة يا جواد وبدون مجاملة انت متجاوز مرحلة المطي، يعني صاير عبارة عن مطي في اثنين. ها شني معكم طاية بيكم؟ صرتوا شطار خوب كل كم براسي. اكو طلاب بدا الكورس الثاني بدأوا يمشون ويا السكاكة وشنو يستمدون المعلومات القيمة من عقولهم. انتم ثولان، الى واحد بيكم زلمة بهذا الكورس نجح انا بطل، فاهميني؟ وخاف لداركم بذاك الكورس ساعدكم كم استاذ وطاكم درجات وانتم ثولان. بهذا الكورس ما حد ينجح. انا قلت لكم ليش بكل صراحة، لان انتم هواي عليكم game مال بوبجي، انتم مال اغاني مال لبس مال زحف، اجابكم للدراسة. شوفوا شباب، هاي صعبة، احنا حتى ننتصر لازم نسوي لنا خطة تكتيكية زاحفة متكاملة نسيطر عليها، ولذلك انا اليوم راح اقسمكم مجاميع. okay حميد خويا، انت اشتغلها سحورة، انت استلم صاحباتها، انت ما وصيك بالمحادثات الوهمية، انت ظل ازحف حالك حالهم. okay شباب، ما وصيكم، صيروا سباع، لا تفشلوني. يلا ان شاء الله خير. تو اخرته. المدرب الأقرع الجميل يعود إلى نادي ريال مدريد من جديد. أهلا وسهلا بك زيد الدين زيدان، ما سبب عودتك؟ هاي مال أقرع اقطعها، ما مشاق وياك. خوش، نعتذر جدا منك، ولكن ما سبب عودتك إلى نادي ريال مدريد من جديد؟ كان نادي ريال مدريد انت ما تشوفه صار عبارة عن علاقة مال قوالة، يعني بالبلاي ستيشن ما مقولين عليها القد، والوادم همين تعرفهم دزولي وادم يجاويد وادم خيره معقله، قالوا له ابويا رد ماشيين عليك العباس، وانا مدير النادي بن عمي من نفس الفخذ انا وياه، وما حبيت افشل. ماذا حدث لنادي ريال مدريد بعد غيابك؟ لماذا كل هذا التراجع؟ خويا مو تراجع، هذا مدربهم الجايبينه خوث، هذا ما هيد بيده صخلانه، مو الدورة سلمى نادي، الدور ملامحه ما ادري شلونها، مال علج مر منين ما تكضه منفوخ، وهو هذا اصلا حتى مو مدرب، كان مخلينا ورا الجول يجيب طوبات للواعب. هسه انا مو اقرع مشط بجيبي ما اخليه. المهم هسه انا موجود واخو خيته اللي قول الا نقع ويا الباقي الا وعلي. حبيبتي البنية الوحيدة اللي اعرفها بحياتي. هلا هلا وشويرة، هلا وقلب نويرة الغالية، شنو بعد روح اليوم مسمات اليوم. هلا وبيش، هلا ضحيوة، هلا قلب، هلا هلا عمر حنين الغالي، ايدش قلبه مرت من عمر الغالي. هلا بيش، هلا شويرة، هلا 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 بيش دعيوة، عمري عمري، هلا بيش زنيبة الغالية كبرانة وي خواتك روح. هلا بيش، هلا هلا ضحيوة، هلا هلا ونورتنا هديوة، هلا وبيش هلا. اخوان، بيوم عيد المرأة اذا اسولف لكم سالفة، انا كنت احب بنية اسمها هدى، هديوة شابة تطق بالقاع مو طبيعية، يعني انا زحفت لها زحف نزلت لها لاركب مثل ما يقولون، حتى صابع رجلي الزغار طققا قد ما زحفت عليها، فشني يعني جبتها بالتواسيل مثل ما يقولون، تقربت منها صارت هديوة حبيبتي. فذاك اليوم حسيت هديوة بعيدة عني ما تسأل علي، قلت لها هديوة شنو كارهتني على مو سترة العريضة؟ قالت لي لا والله. قلت لها تردين البس كاجوال بدون جواريب؟ قالت لي لا شنو مجدي. بعدين استفسرت بالموضوع، طلعت عندها صديقة اسمها دعاء. دعاء شو مسوية دعيوة؟ هاي دعيوة ملامحها ملامح كرش، مصاحبة لها واحد طاق، شنو صديقة عندها تشالنجر، جايبة صديقة مسيطة ابو تشالنجر، معرفتها على هديوة وقالت لها حبي طقين ويا سيرف ويا تشالنجر، وخلت البنية تبتعد عني. ليش يا دعيوة ليش؟ بايق ورثك. فبيوم عيد المرأة أتمنى تبتعدن عن هاي السوالف، وكل عام وكيد. فات الكورس الأول ما درسته، اجى الكورس الثاني ما جاوبته، بالشعب مسخمين الشرايع، وهسه تقولوا لي ما نقدر نمتحن عندنا رمضان. شنو انت معمل واته؟ خوب ماكو شي، ايش تردون انت مفهموني؟ انزل لكم الامتحانات سفري مثلا؟ معون معقوزي هو؟ خوب ماكو شي، انتم يمتى ناويين تدرسون بعد خافكم؟ زين خيركم حاير بالبوبجي وباكر عقبه شي وقت جهاله اربيات، فهموني احكوا لي اذا عندكم شي احكوا لي اياه، ماكو هيك كارثه. زين انت شوف صديقك ما يدرس، روح بعد اخوك قل لاخويا انت خوث، ما جاي تدرج درجاتك زفت، سخمت الشرايع، اقطع علاقتك بي، ما يصير تعايف فردحي. هسه انا كان عندي صديق الله يذكره بالخير، كان ما يدرس همين مثل دول اللي عندكم جماعتكم، نصحته هسه الحمد لله وشكر طيار ومهندس وعنده 12 فندق وبنايه و13 يعني عمارة عنده وبعد اكثر. غلط استلم بعد الحكي هذا، وين كان قاعد بالبدي ويانا علينا خرب غلط. خلينا نشوف هنا شو مصفط. هلو بعد تصفيط بالحكي، استلم استلم غلط. اموت على الطلاب المكملين. لا صدق عاد الشقة عليه ما ضايج يعني، واذا طلع الدور الثاني كان احنا لمن مسوينا الدور الثاني نوزع بيه باقله؟ يعني هو الدور الثاني غير حتى تجي انت تمتحن بيه وتنجح. بعدين يعني انت ما اريد اقول لك شغله، انت يعني ملامحك مو مال دور اول، هسه انت شنو زاغر روحك؟ انت قاضي هالسنة كلها مثلا انت مضحك تريد دور اول؟ يا عمري ما ترهم. يجوز واحد يسالني يقول لي مثلا ليش صاحبي لغم هذا نجح الشكاك وانا ما انجح؟ احنا متقصدين ترى النجحة لان صاحبك مو اجتماعي، احنا يحتاج لنا واحد بالدور الثاني اجتماعي، بس الزين بس الشخصية نطببه دور ثاني لين يفيدنا، نسولف وياه انت مضحك وياه. جايبين لنا واحد شكاك ووجه حقنا، شو نسوي وياه بعد اخوكم؟ ثانيا اذا انت تشوف روحك والكاريزما مال وجهك مال دور ثاني فلا تدور دور اول، لان هذا يعتبر اهانة بحق نفسك عمري، بالعكس انت تتطور للدور الثاني. هي هاي وشكرا. خاب عطلة القشرة علينا ان شاء الله، ماذا الخطار ما جانا للبيت بعد اخوك اشيل انا من البيت اسجله باسم كم، فهموني طقت روحي ترى والله. يعني شنو اللي مضوجك بالخط؟ شغلات هواية عمري. يعني مثل ايش مثلا؟ يعني مثلا طب الغرفة تلقى لك هذا رجلينا شول وكراعينا ما على شربايته وما مغسل رجليه زين، والثلاجة مخلصة اكل، شو اسوي انا بهاي الحالة؟ هسه بالله الثلاجة نقول خلي ياكلون منها عواف ان شاء الله سمو زقنبوت ببطن كم، بس انا اللي غثني من حاط الشاحنة بتليفونه ومتمدد ولا كأنما أنا أريد أشحن، عبالك متبرع بيها. الدور فروخة يطلعون على راسي يقعدون هو ولا كأنما خايبين من على أبوكم يا أبو تشري من لفاكم ببيت إن شاء الله.